بشير، ليش اجيت لهون؟ قلع لبرا. اهدى إذا بتريد. ما بدي اياك هون، انقلع. No, don't. No, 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 I can do it. اتركني، لا تلمسني، بعد عني، بعد. Okay, no problem. He's not supposed to be hurt. Don't worry, I'll take care of him. Okay, thank you. بشير، أنا كتير ندمان كتير، ارتكبت خطأ كبير وكتير تألمت، تعذبت كتير كتير. كيف عملت هالشي؟ ما عم صدق حالي. يعني اثنيناتنا ما فهمنا. ما في شي بينحكى بوساختكم، واطيين اثنيناتكم، انتو سفلة. خنتوا لعدنان بيك، في أكتر من هيك؟ بشير ما لازم يعرف إذا بتريد. ما رح تقله، ما هيك؟ ما رح تقله. أنا شفتكم بالبلكون كمان. فكرت إنه نهال اللي معك. طبعا هالشي إجا لصالحك، هيك كان بدك يعني ظن. وهلا عم تلعبوا نفس اللعبة قدام كل الناس، عم تحاولوا تتستروا على وساختكم بنهال. لا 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 بشير، بشير لا، الوضع الحالي كتير مختلف. أنا بحبها لنهال. لا، أنت عم تستغلها مشان تتستر على وساختك، عم تحاول تعمل براءة نهال درع حماية لحالك. أنت الشيطان بحد ذاته. بس ما رح تقدر تتمادى أكثر من هيك. ماشي ماشي، احكي لهم، خليني اشوف مين بده يصدقك. ها؟ الكل بيعرف انك بتحب نهال، الكل بيعرف انك هربت ورحت مشانها، ماشي؟ رح يقولوا عم يعمل هالشي من غيرته، رح يفكروا انك عم تتبلانا لانك ما قدرت تتحمل علاقتي بنهال. رح تكون بموقع الكذاب وبس، ما حدا رح يطلع بوشك مرة تانية، وخاصة نهال. عم تفهم شو؟ هي اللي رح تكرهك أكثر من الكل، رح تكرهك. يا حقير يا واطي. اهدى، ماشي ماشي، اهدى، لا تعب حالك. شوف بشير، هداك الشي انتهى، هداك الدفتر اتسكر وما رح ينفتح بحياته. ضميري عم يعذبني وكتير مقهور، ما بتعرف قد ايه كرهان حالي. اسمع، بدي اسحب حالي وروح واختفي من هالعالم، بس صرت عم فكر بحياة بدون نهال. انت بدك صدق او لا تصدق، انا بحبها لنهال وكتير كتير وكتير خايف ما خيب لها املها هي بالذات. نهال بتستحق السعادة أكثر من أي حدا تاني. أنا عن جد حابب أسعدها. ساعدني يا بشير، بما أنك سكتت مشان نهال خليك ساكت طول عمرك. بترجاك. إذا بشوف دمعة بعيون نهال رح أنهيك، بنهيك إلك ولهديك المرة. إذا شفتك عم تزعلها ما بكتفي بالحكي يا مهند. بثبت الشي اللي بدي أحكيه.